الحاجة اللي ناقصه هي تمشي، الحاجة اللي ناقصه تاع نقولوا حنا اللي شاري ب 65 و70 مليون و80 مليون يمشي، كي يخلي 4 ملايين 3 ملايين ويبيع. بصح كيما حنا اللي جارين ب 160 و170 مليون ما تشوفهاش كاع دراهمها كاع ما تلحقش. قلت لك انا هذه مشريه 160 عطاوني نهار الاثنين في فدول 142 18 مليون راهو. جيب لنا كاين جيب لنا كاين. ماذا بينا حنا كروسات تلحق 40 مليون 50 مليون يركب الانسان القلي اللي ما عندوش. هذه هي هنا.